الملط بيدور؟ طبعا عارفاه يا بجاشي، ده راجل نتن وديله نجس. هي تبعه؟ تبقى مره شمال. طب قولي، هو شغال في انه خرابه دلوقت؟ ده سلو عيلتنا، نقص شريط شغلنا بعيش وملح، والسمك خير البحر وربنا حلله زي ما حل لقمه العيش. والفاتحه على العيال اللي باصله ما يرعيش ربنا في اكل عيشه. امين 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 يا رب. كل جمبري يا معلم ضاحي. ماشي يا فندينا. مد ايدك يا معلم هلله. بسم الله يا رجاله، احنا مكشوفين ولا ايه؟ احنا عايزين نطمن على الشغل يا معلم، ونعرف نصيب كل واحد فينا في المصلحه. لا اطمن يا معلم، شغل كتير والمصالح اكتر ان شاء الله. والمصلحه اللي بين الرجاله بتدوم بتدوم يا معلم هلله، وده اللي احنا عايزين ناسسه في شغلنا. اتفضل يا معلم. ما احناش عايزين حد غريب يدخل وسطينا. الاوامر كلها وصلت السوق يا فندينا، والكل عارف ان السكه رايح جاي من عندك، ومحدش يقدر يخرج بره قضبانها. مسؤوليه يا معلم، مسؤوليه. ناكل بقى صبيط، عشان الصبيط بينعش المخ ويعلي ادراك الحس. مدوا ايديكوا يا رجاله وكلوا، ما تخافوش، هنغسل ايدينا وهنروح نضيف نضيف. ايوه يا فندينا، بس السوق شاحح قوي والزبوع عطشان وريقه بقى انشف من الحجر. نبلو. يا سلام. نبلو. بس نظبط السعر. بس خليك في الحنين علينا يا فندينا. ومن امتى حته ابو سنه كانت بتيجي على رجالتها يا معلم؟ احنا سلو شغلنا ان الكل ياكل عيش. وده عشمنا فيك يا خال. الخال جاب من الاخر وقال على سر الطبخه ووعد مني دم يسيل كده يا رجاله لو حد امن على الترابيزه دي مكسور الخاطر. عشت يا فندينا، عشت. بس الطبخه زي ما ليها سحرها ليها سمها، وسحرها للي يصون الكلمه والعهد، وسمها على اللي يخون العهد والكلمه، واللي اوله شرط اخره فلنا. يتوب علينا ربنا. على فين العزم يا ابو سنه؟ اصل شوق مخنوقه شويه، قلت اخدها تفك عن نفسها في اي حته. وانت ايه اللي خانقك يا شوق؟ الكتمه بين اربع حيطان يا حاج، اتخنقت قلت اخرج اشوف الدنيا. ما شبعتيش من اللي شفتيه يا شوق؟ ده كان زمان يا حاجه. ولا عايزاني اغني له واقول له ارجع، ولا اعيش حياتي احسن مع جوزي وحبيبي وراجلي وسيد المعلمين كمان. تسلمي لي يا شوق، اسلام للسانك اللي بينقط شاهد ده. تعيش لي يا عين شوق. مش يلا. عايزه حاجه يا حاجه؟ احنا مش هنتاخر. ولا تتاخروا، كله محصل بعضه. هات يا جمال يا رب. يلا يلا. طب كله يعيش مع نفسه، اللي ناوي جروحه واللي زعل نفسه، هو الجرح على روحه. يعيش مع نفسه، يلا واللي زعل نفسه يلا. طب كله يروش، طب كله يفرفش، عيش يا عم عيش، كله يدلع، طب واللي يدلع، لا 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 ما تزعليش. اللي لا اللي لا، وانسي جاي
المخ. يا رمانة مالك؟ يخرب بيت شكلك يا بيسا، من ساعة ما اديتني البتاعة دي وانا دماغي هتنفجر، شنيور شغال وش في دماغي. بتاعتي انت ضربة حاجة؟ نص حباية من الهباب شقلبت كياني كله، مش هسمع كلامها تاني بنت الجزمة. طب على مهلك يا اختي. رمانة يا دكتورة. اهلا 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 يا قمر. اهلا وسهلا. اتفضلي اتفضلي. سلامتك. أأمريني وأنا أجيب لك أسطول دكاترة يبقى تحت رجلك، بس أنت تقشري. أنا تمام. أحلى أساسة بقى على مزاج نجوم الليل وآخره. ميرسي يا شلبي. أنا تحت الأمر والطاعة. وريني كده. إيه مالك اتنفضتي كده ليه؟ ما إحنا كنا كويسين. ورنا يا فندينا. شيل الزبالة دي من هنا، عايز الترابيزة نظيفة. ايه ده مجنون ده ولا ايه؟ انا مش فاهم. يلا ايه ده؟ اهدى يا دكتور، انا فاهمك على كل حاجة. يلا معلش تعال اقعد معايا على الباب. انا مؤاخذة يا فندينا. يلا. ايه انت لازم تسيب بصمة في كل حتة؟ خال. ايوه الخال. ده مجنون ده يا شلبي ولا ايه؟ روق روق يا دكتور، انت محسود. روق. عرفت السكة منين؟ البركة بشوق. لا إله إلا الله. مالك يا أخويا، مش بيقولوا اللقا نصيب؟ إنما إيه الحلاوة دي؟ قمر وأنت متعصب. توب علينا ربنا. أه ده خير. أه ده شوق. اتفضل يا معلم. وادي راسك يا دكتور، انت على راسنا من فوق، واللي حصل الليله دي هلفطت سكارة، وانت عارف معاليك الكباريهات ياما بتلم، بس عشان خاطر الملط عد الليله. بس دي مش اصول برضو يا ملط. رمانة، الحركه دي انا مش هبلغها للباشا يا ملط، عشان انت عارف زعل الباشا قد ايه. ولا تحب تجرب؟ احنا غلابه يا دكتور، لا قد زعل معاليك ولا قد زعل معالي الباشا، احنا كلنا هنا خدامين مزاج السياده. جربني هتشوف. اما نشوف. امانا اهلنا انضربت يا ملط. مين قال انضربت؟ انا قلت انضربت؟ هو قال انضربت؟ هي قالت انضربت؟ اشبك ايدي في ايدك كده وشبكة العشرة الكرام دول ومليك علي حلفان، لا سهرك ليلة ولا ألف ليلة وليلة، وادي النطرون بنفسه هيحكي عليها. أمرني، أنت هنا عشان تأمرني. قمر تستر. رمانة. روق بس واشرب. فرفش كده. نور يا خال. تعيش ابو جمعه. صباحين دخان الخال يا الف. هتعيش ابو جمعه. هروح الحمام اوضب روحي. وانت يا قمر بما انك دايس المكان، مش عايز تقول لي اروح الحمام منين؟ امشي شمال توصل. والنبي يا اخويا انا قلت كده من الصبح. الله خلي بالك من نفسك.
الاسد. توب علينا ربنا. انا من الحق ابو جمعه، لو تبنا ربنا هيقبل التوبه دي. طبعا ربنا بيحب الخطائين التوابين. لعلمك لو كان الشيطان نفسه تاب كان ربنا رجعه ملاك تاني. يا راجل امال انت يا جماعه يا رب. مين ده؟ ده المطر. قولي لي يا بنت يا سوري، انت عملتي ايه عشان تجيبي رجل المعلم كده؟ تكونيش يا بنت سحرتي له. والنبي يا ست مطر لا سحر ولا شعوذه، دي توليفه بالصلاه على النبي تولف القلوب على بعض. انا تعبانه قوي يا سوريا، خلاص ما عدتش عارفه اعمل ايه في البيت ده، لا عارفه ارضيهم ولا هم مديني فرصه، خلاص تعبت على الاخر. ما تشيليش هم يا ست مطر، ليكي عليا اول ما اتجوز المعلم هخليه يعاملك احسن معامله ويراعيكي كمان. بيت انت نسيتي نفسك يا بنت ولا ايه؟ ماني قاعده انضفك، لمي نفسك لاديكي بالشبشب. ليه يا ست مطر؟ ليه يعني وانا كنت مش نظيفه ولا ايه عشان تنضفين؟ انا زي الفل اهو. لا يا اختي كنت مقمله. اديني نضفت اهو يا ست مطر. يوه وبعدين يا اختي ما تبقيش حمائيه قوي كده، انا مش قصدي، ده انت جمايلك مغرقاني من فوق لتحت. استغفر الله العظيم يا رب، انا تعبانه قوي، انا حاسه ان انا في حاجه لابساني. مش انت قلتي هتروحي للست اللي انت سمعتي عنها دي؟ اروح لها ازاي بس؟ وانا اعرفها منين واروح اقول لها ايه؟ انت تجيبي لي تليفونها وانا اتصل بيها وافتح لك سكه معاه. ماشي اجيب لك تليفونها افتحي معاها كل السكك، عايزه اروح لها وانا مرتاحه على الاخر. ماشي يلا يلا كملي شغلك، خليني اروح للمعلم. يوه والله يا امي خالص، امي انا هنا يا معلم. والله احلى عيون على كل حبايبنا اللي منورنا النهارده، احلى عيون على المعلم خميس افندينا اللي منورنا هو وصحبته، يعني الهرم الرابع، يعني برج افريقيا العالي. المعلم ابو سنه، احلى عيون على المعلم ابو سنه هو وصحبته، يعني ملوك المزاج العالي كله. اللقاء التالي على انغام الفرقه الاساسيه نعيش ونتشقلب مع المرجحه ونجم الاغنيه الشعبيه الفنان عمرو السعيد ودلوعه المسرح الاستعراضي بوسي. الدنيا زي المرجحة يفتحت وفوق، يا خلق عايشة ومرتاحة وفي ناس مش فوق. الدنيا زي المرجحة يفتحت وفوق، أفندينا تحية جميلة لحبيب قلبي أحلى أفندينا في الدنيا معلم خميس أفندينا وكل صحبته جميلة من حقيقة حياة غالية. الدنيا مش دوني بعافية ولا عز ومال، الدنيا عايزة قلوب صافية مش قلوان، اللي عداها وقال كافية تحذفه من فوق، إذا كنت عايز تكسبها عيش فيها بالذوق، ماشي بتمرجع فيها من تحت لفوق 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 لفوق. فدينا في الدنيا يا معلم.
عليكي يا شو الطلة اللي مش على البال ولا على الخاطر دي. اتفضلي اشبكي ايدي في ايدك كده وشبكة العشرة الكرام دول ومليك علي حلفان. انا ما صدقتش نفسي لما شفتك برة في الصالة مندهش من ساعتها. الملط بيضون ينيلك يا واد، النظافة والشياكة اللي انت بقيت فيها دي. سيبك انت، ما هي الدنيا ما بتسيبش الواحد على حاله، مش كده؟ مش لو كنت سمعت كلامي كان زمانك دلوقتي نجمة المحل الأولى وشايلة المحل ده كله على وسطك. عايزنا نرجع زي زمان؟ قول للزمان خلي في عينك حصوة ملح وارجع يا زمان. الله عليك يا سلطانة. سلطانة ينيلك انت لسه فاكر؟ احنا لسه على قديم، حد ينسى سلطانة الطرب وسهيرة قلوب العذارة؟ الايام دول يا مالت، امبارح شوق والنهارده رمان. رمانة؟ هي مسمعة للدرجة؟ فشر ولا حد بيسمع عنها حاجة غيرش انا بس اللي في بيني وبينها طار، وعايزاك تجيبهولي منين عينها. أمورين أمورين يا سلطان، بس انا مش فاهم تقصدي ايه. بتحوم على واحد يخصني، عايزه ازحها من سكته. شوف لي طريق. والشخص ده موجود هنا؟